أكبر حين يصدح بينا طهر الأذان فكل أذن صاغية الله أكبر والصفوف توحدت في ساح مكة والقلوب مناجية الله أكبر والمآذن أشبه بشموخها همما هنالك عالية الله أكبر. والكعبة الغراء ثاني قبلة سجدت بها كل القلوب طواعيا فبصحن مكة كم تبتل طائف ولكم تزاحمت الكفوف الداعية تأوي لساحتها النفوس مشوقة فتعود جذلا بالعطايا هانيا لا فرق.